بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم صحابي؟ عاملين ايه؟ اللي متابعني عارف ان انا بقالي كتير ما نزلتش فيديوهات. بجد بجد انا يعني زعلانه جدا جدا بسبب قله التفاعل في الفيديوهات ديت. يعني بجد انا بنزل فيديوهات ومفيش اي تفاعل خالص، معرفش ليه. المهم النهارده قلت ايه انزل كده وصفه ايه المكرونه بشاميل. بجد وصفه سهله قوي قوي. انا عاملاها بالفراخ، يعني نص كيلو بانيه. عمل لي ما شاء الله صينيه محترمه قوي. اول حاجه هنا هحتاجها، عندي حله على النار هسلق فيها المكرونه. الميه فيها مغليه. حطيت معلقه زيت ونص معلقه من الملح. وهحط هنا تقريبا كيلو الا ربع من المكرونه القلم. وهسيبها اقلبها تقلبتين كده بعد ما احطها على النار. وهسيبها ايه تستوي ايه مع نفسها. انا كده سبتها. تاني حاجة هعمل البشاميل. انا جايبة حلة على النار اهيت، واحط فيها معلقتين من الزبدة. شايفين؟ معلقتين من الزبدة همت، واحط معاها 5 معالق من الزيت. اللي عايز تعملها بزيت صافي عادي، عايز تعمليها بسمنة عادي. بس انا بحب انوع، يعني بحب احط سمنة على زيت. بتبقى خفيفة وحلوة وبتدي طعم حلو قوي يعني. بعد كده هضيف عليهم 7 معالق من الدقيق. يبقى كل معلقة مادة دهنية عليها معلقة دقيق. معلقة سمنة عليها معلقة دقيق، معلقة زيت عليها معلقة دقيق. وهقلب كده اشوح الدقيق مع السمنة والزيت. نخلي بالنا ان الدقيق ما يتحرقش. وبرضو في نفس الوقت بقلب المكرونة عشان المكرونة ما تعجنش مننا. انا هو شوحت الدقيق لغاية ما خد اللون الذهبي. والمكرونة هي خلاص قربت تستوي، طفيتها على الدقيق. واسيبه يبرد خالص عشان اعمل البشاميل. بس عقبال ما الدقيق يبرد هجهز الحشوة بتاعتي. اول حاجة هنا عندي الكبة، قطعت فيها تقريبا 3 بصلات. وعشان بقى اكتر الحشوة بتاعتي هقطع فلفل الوان. طبعا الفلفل الالوان دوت مفيد جدا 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 جدا. يعني انت لو هتتكلمي على فوائد فلفل الالوان حلو، ومعظم اطفالنا مش بيحبوه. بس انا بجد بدخله في كل حاجه. قطعت بقى البصل والفلفل الالوان، حطيت احمر واصفر واخضر. ما عندكيش حطي لون واحد، ما عندكيش مش مشكله. بس انا اولا بزود القيمه الغذائيه بتاعه الاكله بتاعتي. تاني حاجه بكتر الكميه. شايفين يعني ما شاء الله اصلا الكميه كبيره. انا جايبه هنا عندي طاسه حاطه فيها معلقه دهنيه. اي ماده دهنيه معلش، حاطه زيت سمنه اي حاجه المتوفر عندك حطيه. واقوم حاطه البصل بالفلفل اللي انا عملته في الكبه. ما عندكيش كبه عادي جدا جدا. استخدمي قطعي على ايدك عادي. انا هنا حطيت البصل والفلفل على النار هو بشوحهم. شايفين اهو هشوح فيهم. وفي نفس الكبة من غير ما غسلتها ولا اي حاجة هحط نص كيلو من البانيه او قطع فراخ. وهفرمهم حلو اوي في الكبة لغاية ما يبقى يعني ايه ناعم وحلو كده. انا كده بفرم البانيه بتاعي في الكبة. وهنا البصل اتشوح اهوت، اقوم منزله البانيه على البصل. وانت بقى لو وصلتي معانا لغايه دلوقتي مش تنسيني كده باشتراك حلو زي كده ولايك للقناه. انا هو خلاص هشوح الفراخ مع البصل والفلفل الالوان. عندي فلفل اسمر بحط تقريبا نص معلقه. عندي 7 بهارات. عندي هحط الملح. طبعا انت عارفه مقدار البهارات بتاعتك، حطي اللي يعجبك. عندك فلفل بس حطي، بس اهم حاجه طبعا الملح، انت عارفه ايه هو الملح بتاعك. انا كده خلاص خلصت الحشوه بتاعتي. حطها على الجنب اهو زي ما احنا شايفين. وهنا البشاميل بتاعي برد، الدقيق برد. هحط عليها شوربة. انا لكل 4 معالق دقيق بحط لتر مادة سايلة. شوربة بقى لبن، انا هنا حطيت تقريبا لتر من الشوربة. وهزود بعد كده اللبن. انا هو اللبن بتاعه زي ما شايفين. هحط اللبن بتاعي على الحلة، على البشاميل. يبقى انا كده حطيت 7 معالق دقيق، مش ولا 8. بحط عليها 2 لتر مادة دهنية. وهقلب كده لغاية ما البشاميل. طبعا الدقيق لما يكون بارد والمادة السايلة باردة ما بيكلكعش منك، البشاميل مش بيكلكع. وبحط هنا بقى الفلفل الاسمر والملح بتاعي واظبط واجي اقلب لغاية ما البشاميل يتقل.
بشاميل تحفه يا جماعه بجد، وصفه سهله قوي. والمكرونه هي عندي اتسلقت، والبشاميل احط كبشتين كده اهوت، 3 كبشات من البشاميل على المكرونه وهقلب فيها. هقلب البشاميل مع المكرونه يا جماعه. دي بقى طريقه المكرونه البشاميل اللي بجد يا جماعه انا والله بعملها، العيال بيدمنوها يعني. فعلا الوصفه الوحيده اللي ما بترميش منها حاجه. وجبت هنا صينيه بتاعتي دهنتها اي ماده دهنيه، زيت او سمنه. وعشان بقى يعني المكرونه ما تلزقش معانا في قعر الصينيه، بحط رشه من البقسماط اللي بحمر بيه البانيه عادي جدا. وبحطيت بقى هنا معلقتين بشاميل كده هو 3 على البقسماط وافردهم حلو. واحط نص كميه المكرونه اللي انا حاطه عليها البشاميل في الصينيه، مش شايفين اهو. وهقوم ضايفه بقى الحشوه بتاعتي. شايفين يا جماعه نص كيلو بانيه، بسم الله ما شاء الله يعني. ملا الصينيه بتاعتي دي كلها. الصينيه بتاخد تقريبا كيلو، بس انا بحب البانيه المكرونه بشاميل رفيعه شويه، فانا بحط كيلو الا ربع تقريبا. شايفين ما شاء الله الصينيه كلها حشوه، ما فيش حته فيها ما فيهاش حشوه، جميله بجد. فاحنا ضفنا الحشوه بالفلفل الالوان المفيد جدا جدا. بعد ما ضفت الحشوه بتاعتي هضيف نص كميه المكرونه التانية فوق الحشوه بتاعتي، وهظبط المكرونه بتاعتي اهي. بعد ما خلصتها هقوم حاطه بقيه البشاميل فوقيها. هسيب معلقتين بشاميل في الحله، وهقول لكم دلوقتي انا كده فردتها قدامها. معلقتين البشاميل هحط عليهم البيضتين اللي انا هحمر في هحمر وش المكرونه بتاعتي. انا بدل ما اضربهم واحطهم، لا بدوبهم مع معلقتين بشاميل اهو. مش تنسي تحط الفلفل الاسمر بتاعك، انا مظبطه الملح مش هحط ملح تاني. قلبتهم وقوم بقى دهنه الوش. بجد الوش يا جماعه بيبقى في الاخر تحفه، ولا بيفصل ولا اي حاجه، بيبقى فعلا خطير وريحتها تحفه. شايفين الشكل اللي عامل اهو. هدخلها الفرن. بعد ما طلعت من الفرن اهو ده شكلها. شايفين الجمال؟ يا سلام يا سلام. شايفين الحلاوه يا عيال؟ لو عجبكم بقى الفيديو يلا يا جماعه بقى لايك واشتراك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.